صباح الخير زينات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم حبيت نشارك معكم تجربتي في واحد من ارقى واحلى الاماكن اللي اكتشفتها مؤخرا، عيادة غينيسونس مع الدكتورة كساب اسماء، طبيبه مختصة في طب الجلد والتجميل، عناية بالبشره، الشعر، وعندهم اخر واحسن اجهزة الليزر والجسم. بكل صراحة المكان جد راقي والخدمات روعه والاستقبال اكثر من ممتاز. الطبيبة كانت تشخص في البشرة تاعي اللي هي جد منهكة ومتعبه. كيما هضرنا على الخدمات متوفرة، يديروا hydrafacial، علاجات الشعر، بلازما، mésothérapie، skin booster، وإبرة نضارة، محفزات الكولاجين والبوتوكس، فيلر، وكل ما هو جديد وحصري تلقاوه عندهم. واحلى من هذا جيتكم وما جيتش بيديا فارغين، باقات ليزر في عروض علاجات البشرة والشعر تصل الى 50%، وجبت لكم تاني باقات الليزر تصل حتى 70%. فرصة البنات ما تتعوضش. عندهم جهاز ديكا ايغان والغني عن التعريف باللي احسن في العالم. هذا الجهاز ماشي غير ينحي، يبيض تاني. باقات عروض التخفيضيه 70%، pack silver، pack bronze، pack gold، pack diamant، راح تلقاوهم عندي في منشور. وزيدوا دخلوا عند الصفحة clinique غينيسونس راح تلقاو كل البنات. صدقوني ما تضيعوش هذه الفرصة، كانت تجربه اكثر من رائعة وخدمتهم صدقا اروع. اشكر عيادة غينيسونس على حسن الاستقبال والاحترافيه وفي التعامل.